الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فلا زال الحديث أيها الأحبة موصولا حول المعنى الذي ذكرناه قبل الصلاة، وهو التجرد الإصلاحي، وأن الإنسان يعمل أعمالا إصلاحية دعوية ينسبها لله عز وجل لا لذاته، ولا يبتغي عليها أجرا إلا من عند الله جل جلاله. وهذا الأمر يا إخوة كان حاضر في شخص النبي صلى الله عليه وسلم وفي حياته، ولذلك أحيانا كان يتدخل القرآن ليصوب تصرفات الناس معه صلى الله عليه وسلم، لأنه حتى أحيانا كانت هناك أمور تحصل تؤذيه صلى الله عليه وسلم، فما كان حتى يسأل الصحابة أو يمنعهم أن يفعلوا مثل هذا الفعل، مع أنه كان يؤذيه صلى الله عليه وسلم. يعني خذ مثلا في سورة الحجرات: إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. إيش كانوا يقولون؟ يا محمد خرج إلينا، إن مدحنا زين وذمنا شين. كان هذا من شأنه أن يغضب النبي صلى الله عليه وسلم، يعني كان من شأنه لو أنه شخص آخر لغضب لشخصه. ثم قال الله عز وجل معقبا على هؤلاء القوم الذين لا يعقلون: ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم. ثم عندما خرج النبي صلى الله عليه وسلم لهم ماذا قال ذلكم الله، يعني الله هو الذي مدح زين وذمه شين. ما تكلم عن قضية ماذا؟ عن قضية أنهم لم يعرفوا قدره صلى الله عليه وسلم. أيضا في مسألة دخول الصحابة عليه في بيته والأكل في بيته صلى الله عليه وسلم، ولا مستأنسين لحديث، كانوا إذا أكلوا عنده صلى الله عليه وسلم جلسوا حبا له صلى الله عليه وسلم ورغبة في الاستماع إلى كلامه والقرب منه صلى الله عليه وسلم. لكن هذا كان يؤذي النبي. فمن حيائه صلى الله عليه وسلم وأنه أيضا لا يطلب شيئا لنفسه لم يقل لهم شيئا. لو شخص آخر قال: أنتم ما تحترمون وقتي ولا تحترمون أوقات طلبة العلم والمشايخ، يعني تشغلونهم وإلى غيره من الكلام. لكن لذلك تدخل الوحي في هذه المسألة، وجه الصحابة وقال: ولا مستأنسين لحديث، إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحي منكم، والله لا يستحي من الحق. فنقول هذا دليل من دلائل النبوة. أيضا من دلائل النبوة الكمال التشريعي. فهذا التشريع تشريع كامل لا نقص فيه بأي وجه من الوجوه، صالح ومصلح لكل زمن ومكان يكون فيه. وما قد يحصل من قصور فإنه ليس من الشرع، وإنما من الناس. ولذلك لا ينبغي أن تنسب أخطاء الناس وجهالاتهم وأخطاء حتى المصلحين أو الدعاة أو غيرهم، لا ينبغي أن تنسب إلى الدين، فإن الدين لا نقص فيه، إنما ينسب الخطأ إلى صاحبه. وأما التشريع فقد كمل وانتهى وفرغ منه، ولا يوجد تشريع على وجه الأرض أكمل منه، لا قبل ولا بعد. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فهذا الكمال التشريعي أيضا هو دليل من دلائل النبوة. الأمر الرابع: انخرام السنن الكونية بين يديه. وهذا معناه المعجزات الكونية. من هذا الانخرام ما حصل في ليلة الإسراء والمعراج. انخرمت السنن الكونية. المسافة التي بين المدينة وبيت المقدس شهر للراكب،
قطعها النبي صلى الله عليه وسلم في لحظات، حتى جاء في بعض الآثار أنه عاد صلى الله عليه وسلم من رحلته تلك التي كانت إلى المسجد الأقصى ثم إلى السماء، ثم فرض عليه صلى الله عليه وسلم الصلاة، رجع فراشه لا زال دافئ، لا زال فراشه دافئ. هذا انخرام للسنن الكونية لأجله صلى الله عليه وسلم. انشقاق القمر أيضا هذا من السنن، هذه من الأمور الكونية التي انخرمت له صلى الله عليه وسلم. وذلك عندما أراد كفار قريش أن يطلبوا منه طلبا يعجزوه به، يعني يريدون أن يعجزوه حتى يثبتوا كذبه صلى الله عليه وسلم. فبدأوا يعني يفكرون، قال سلوني ما شئتم، يعني إيش تريدون حتى أثبت لكم أني رسول الله، اطلبوا واسألوا إيش تبغون. كان حريصا صلى الله عليه وسلم على أن يؤمنوا، وأخذوا يتلفتون يمين يسار لمن شاف القمر، قالوا والله هذا القمر، نبغاك تشق القمر، نريدك أن تشق القمر، إذا شقيته صدقنا. شوف بالله عليك إلى أي مدى هؤلاء يعني يتعنتون في مسألة التصديق، مع أنه والله قد ثبت لهم قبل هذا أنه نبي مرسل، لكنها مسألة عناد وتعنت. فأشار النبي صلى الله عليه وسلم إلى القمر فانفلق فلقتين متساويتين، اقتربت الساعة وانشق القمر، وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. في بحوث ناسا الأمريكية القريبة تكلموا عن مسألة انشقاق القمر، مع أنهم لا يعلمون ما في القرآن، وقالوا يعني قالوا يبدو أن القمر قد تعرض في مرحلة من مراحله إلى أن انقسم إلى قسمين ثم التأمت مرة أخرى. قالوا قسمين متساوية، انفلق والتأم، ها موجود عندنا هذا في كتاب الله عز وجل. فلما حصل هذا الأمر أمامهم ماذا قالوا؟ قالوا والله هذا سحر، أنت سحرتنا، سحرت أعيننا، هذا لا يمكن أن يكون، مع أنهم طلبوا هذا الأمر. فلما فعله لهم صلى الله عليه وسلم بأمر الله لم يمتثلوا، وقالوا لا ما راح نصدقك، حنا بالنسبة لنا اللي في الموقع هذا مسحورين، لكن نسأل أهل القوافل اللي بيجون بعد يومين 3 أيام 4 أيام، نسألهم هل رأوا هذا المشهد أم لم يشاهدوه. جاءت القوافل بعد 3 أيام و4 أيام، واللي جاء بعد أسبوع سألوهم هل رأيتم في ليلة كذا وكذا أن القمر انفلق إلى فلقين؟ رأيتم؟ قالوا نعم رأينا ذلك. قالوا حتى أنتم سحركم محمد؟ يعني شوف إلى أي مدى عياذا بالله كانوا يعني يتعنتون. فكان هناك انخرام في السنن الكونية، في الأمور الكونية لأجله صلى الله عليه وسلم، تصديقا لدعوته صلى الله عليه وسلم، وهو المعجزات. فالمعجزات من دلائل النبوة وليست هي الدليل الأوحد. أيضا الإكثار من الإخبار عن الغيوب الصادقة أو الغيبيات الصادقة، الإكثار عن الإخبار عن الغيوب الصادقة أو الغيبيات الصادقة. فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يحدث عن الغيب، سواء كان الغيب النسبي الذي كان يعلمه البعض ولا يعلمه البعض. يعني مثلا كان اليهود يعني يوحون إلى المنافقين إنكم اسألوا رسولكم عن أمور هم يعرفونها دون غيرهم. كانوا يقولون اسألوه عن إيش؟ اسألوه عن ذي القرنين. وش قصة ذي القرنين؟ فكانوا يسألون أسئلة غيبها نسبي، بمعنى أنهم من كان في ذلك الوقت لا يعرفون هذه الأخبار ولا يدرون ما هي. اليهود كانوا يعرفونها من كتبهم، فكانوا يقولوا المنافقين روح اسألوا النبي صلى الله عليه وسلم عن إيش؟ اسألوه عن ذي القرنين وش قصته، اسألوه عن أهل الكهف وش قصتهم، وهكذا. فكان النبي صلى الله عليه وسلم يخبر بهذه الأمور كأنه كان حاضر، كأنه كان إيش؟ حاضر. فيأتي الوحي ويخبره بهذه الأخبار وهذه الأحداث، وهذا من الغيب النسبي. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يخبر بالغيب الذي يكون في المستقبل الذي لا يعلمه إلا الله عز وجل، فيخبر به النبي صلى الله عليه وسلم ويكون كما أخبر. ولعلك أن تراجع في ذلك مثلا ما يتعلق بعلامات الساعة، سواء الصغرى أو الوسطى أو الكبرى، فإن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر عنها، ولا زلنا نرى هذه العلامات تحدث يوما
بعد يوم مصداقا لإخباره صلى الله عليه وسلم. أيضا الأمر الخامس أو السادس الإعجاز بالقرآن الكريم، وهو أعظم معجزة تحدى بها النبي صلى الله عليه وسلم هؤلاء العرب الفصحاء، هؤلاء العرب الفصحاء عندما تحداهم بهذا القرآن الذي هو لغتهم، ولم يستطيعوا أن يأتوا بمثله ولا ب10 سور مفتريات ولا حتى بسورة واحدة. فهذه يا إخوة هذه دلائل النبوة، وهناك غيرها من الدلائل كلها تدل على نبوة النبي صلى الله عليه وسلم وعلى صدق رسالته. وأما من يقول أنه لا يوجد دليل غير مسألة المعجزات فقلنا هذا الكلام غير صحيح. نعم. قال وأنه خاتم الأنبياء وإمام الأتقياء وسيد المرسلين وحبيب رب العالمين. قال وكل دعوى النبوة بعده فغي وهوى، أي كل من ادعى النبوة بعده فهذا من الغواية ومن اتباع الهوى عياذا بالله، فلا نبي بعده، فهو خاتم الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وسلم. طيب، في حديث النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال يأتي بعدي دجالون قريبا من إيش؟ من 30 كلهم يدعي النبوة. كيف نوفق بين هذا الكلام وبين الذين ادعوا النبوة من بعده صلى الله عليه وسلم؟ هم أكثر من هذا بكثير، يعني الذين ادعوا النبوة من بعده صلى الله عليه وسلم إلى هذا الزمن يعني يفوق هذا العدد بكثير. فكيف نوفق بين كلامه صلى الله عليه وسلم والحديث الصحيح وبين أن مدعي النبوة أكثر من هذا؟ نعم، قريبا من 30 هم الذين يكون لهم ماذا؟ شوكة ومنعة وأتباع، كمسيلمة الكذاب مثلا كان له شوكة وكان له يعني منعة وكان له قوة، وكانت معركة اليمامة التي كان بينه وبين المسلمين من أشد المعارك التي خاضها المسلمون وأعنفها على الإطلاق، لأن يعني العرب فيهم شراسة إذا قاتلوا، فكانت من أعنف المعارك التي خاضها الصحابة رضوان الله عليهم وأرضاهم. كذلك الأسود العنسي في اليمن كان له غلبة في فترة، وكان له منعة واستولى على اليمن إن كانت فترة وجيزة. كذلك طليحة الأسدي الذي ادعى النبوة وقاتل الصحابة رضوان الله عليهم، كان له أتباع، وكان يعني من قاتله خالد بن الوليد رضي الله عنه وأرضاه، وقد أسره، ثم إنه بعد ذلك عاد إلى الإسلام وصحت صحبته للنبي صلى الله عليه وسلم، وقتل في معركة هاوند رضي الله عنه وأرضاه. وهذا الذي يجعل أحيانا بعض أهل العلم عندما يعرف الصحابي يقول الصحابي هو من لقي النبي صلى الله عليه وسلم مؤمنا به ومات على ذلك وإن تخللها ردة، يعني لو فرضنا أنه ارتد مثل طليحة هذا ثم رجع مرة أخرى إلى الإسلام واضح، فإنه يعتبر صحابي، لأنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم وآمن به. نعم. قال وهو المبعوث إلى عامة الجن وكافة الورى بالحق والهدى وبالنور والضياء، أي هو مبعوث صلى الله عليه وسلم إلى الجن وإلى الإنس، فالرسول مبعوث إلى الثقلين الجن والإنس أجمعين. طيب، هل الجن منهم رسل أم لا يوجد منهم رسل؟ نذر إن لا يوجد منهم رسل. طيب، طبعا على قولين المسألة على قولين. القول الأول أن الرسل يكون من الإنس فقط، كما قال ابن عباس قال الرسل من بني آدم ومن الجن النذر. وهناك قول آخر أن في الجن رسلا،
أن في الجن رسلا، لقوله تعالى يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم، ألم يأتكم رسل منكم. فهذه الآية استدل بها البعض على أنه يوجد رسل أيضا من الجن، ولكن الذي يترجح والله تعالى أعلم أنه لا يوجد رسل من الجن لسببين. السبب الأول أن هذه الآية التي أوردوها ليست صريحة، اللي هي محتملة، تحتمل، وليست صريحة في أنه يوجد رسل من الجن. والأمر الآخر وهو الذي يغلب الأمر عندي، هو أن الجن لا يخرجون في معتقدهم عن معتقد البشر، لا يخرجون في معتقدهم عن معتقد البشر. فتجد منهم المسلم، وتجد منهم اليهودي، وتجد منهم النصراني، وتجد منهم ماذا المجوسي، وتجد منهم ماذا الملحد. فهم في ديانتهم وتدينهم على ما عليه ماذا البشر، على ما عليه البشر، وهذا دليل على أنهم تبع لرسالات رسالات البشر. فالذي يترجح هو هذا الأمر والله تعالى أعلم. ثم يقول الشيخ بعد ذلك انتقل إلى الكلام عن صفة كلام الله، عن صفة كلام الله أو عن القرآن. قال وأن القرآن كلام الله، وأن القرآن كلام الله منه بدأ بلا كيفية قولا، وأن القرآن كلام الله منه بدأ بلا كيفية قولا. طبعا مسألة أن القرآن كلام الله، طبعا مسألة الكلام وأن الله هل يتكلم أو لا يتكلم، يقال أن من سبب تسمية أهل الكلام بأهل الكلام هي هذه المسألة، مسألة الخوض في كلام الله عز وجل. وقد بلغت الأقوال تقريبا في هذه المسألة 9 أقوال في مسألة كلام الله عز وجل، كلها ضلال، كلها ضلال، إلا قول أهل السنة والجماعة. ونحن لا نريد أن نطيل حتى لا يأخذنا الوقت في مثل هذه المسائل، فلا نستطيع أن نأتي على المتن كله، لكننا نذكر المسائل المهمة في هذه المسألة. طبعا منهج أهل السنة والجماعة في القرآن أنه كلام الله منزل غير مخلوق، منه بدأ بلا كيفية قولا، هو قاله وإليه يعود، إذن هو كلام الله أنزله سبحانه وتعالى عن طريق من؟ عن طريق جبريل بالوحي إلى النبي صلى الله عليه وسلم، تكلم سبحانه وتعالى به بلا كيفية، نحن لا ندري كيف تكلم به، فنحن نثبت أن الله عز وجل يتكلم ولا نقول كيف تكلم، لأن الكيفية بالنسبة لنا ماذا؟ مجهولة. وأما معنى الكلام فهو معلوم، معلوم، لكن المجهول عندنا هو الكيفية. ولذلك عند أهل السنة والجماعة منهج في مسألة الرد على من سأل عن الكيفية في أي صفة من الصفات. فعندهم مثلا منهج الإمام مالك، أو الذي وأيضا هو منهج لشيخه من قبل اللي عبد الرحمن بن فروخ، عندما سئلوا عن كيفية الاستواء ماذا قال؟ قال الاستواء معلوم، والكيف مجهول، والإيمان به ليش واجب، ورد في القرآن والسنة، والسؤال عنه بدعة. لماذا؟ لأن هذا السؤال يثير شبهة، وكل سؤال يثير شبهة وضلال عند الناس لا ينبغي ماذا؟ أن يطرح على عامة الناس. وأما أنك تسأل فيه عالم من العلماء فهذا لا إشكالية، أنك تريد أن ترفع عن نفسك ماذا؟ هذه الشبهة والحرج. أما أن تطرحه على الناس فلا. فهذا جواب آخر عند أهل السنة والجماعة عندما تكلموا عن النزول مثلا وكيف ينزل الله، قالوا إذا سألك معتزلي فقال لك كيف ينزل الله،
ومثلها أيضا كيف يتكلم الله. فقل له إن الله أخبرنا أنه ينزل ولم يخبرنا كيف ينزل. أنا مطالب باتباع ما جاء في كتاب الله، وهذا الذي ورد في كتاب الله. أما الكيفية فلست مطالبا بها. وأيضا من إجاباتهم أن تقول لمن سألك مثلا عن كيفية النزول فقال لك كيف ينزل الله، فتقول له أنت وكيف هو الله، وكيف هو الله، فسيجيبك بقوله لا أعلم كيف هو الله. فتقول له إذن يلزم من معرفة كيف ينزل الله أن أعرف كيف الله، ولا يعلم كيف هو سبحانه إلا هو. ولذلك قال العلماء صفات الله كلها لها كيفية، ولكن نجهل هذا الكيف، ولا يمكن أن يعلم إلا بأحد 3 أمور أظن ذكرناه بالأمس، اللي هو أن تشاهده، هذا مستحيل، أن تشاهد مثله، هذا مستحيل، أن يكون هناك خبر صادق لمن شاهده فجاء به، وهذا أيضا منتفي غير موجود، وهذه لا تكون إلا فين؟ إلا في الآخرة. نعم. وعليه فإنا نقول نعم الله عز وجل يتكلم، قد وردت النصوص بأنه سبحانه يتكلم، أما كيف يتكلم فالله تعالى أعلم، فالله سبحانه أعلم. وهذا معنى قوله منه بدأ، يعني منه صدر الكلام، وهو الذي قاله بلا كيفية نعلمها. ولا يعني هذا أنه تكلم بلا كيفية، لا، بل إن كلامه سبحانه بكيفية، لكن المقصود بلا كيفية نعلمها، وإلا فإن كلامه لا يمكن أن يكون إلا بكيفية هو يعلمها سبحانه وتعالى. وهذا الكلام فيه رد على المعتزلة الذين يقولون بأن القرآن لم يبدو من الله، وأن إضافته إلى الله إضافة تشريف، كلام الله قالوا هذا من إضافة التشريف كبيت الله وناقة الله، وعلى هذا فهو عندهم مخلوق، وعلى هذا فهو عندهم ماذا؟ مخلوق. واستدلوا بأدلة من القرآن تأولوا فهمها على أن القرآن ماذا؟ مخلوق. وهذه مسألة أن القرآن مخلوق هي المسألة التي فتن فيها الإمام أحمد بن حنبل عليه رحمة الله، مسألة خلق القرآن، وذلك عندما تمكن المعتزلة على أن يسيطروا على المأمون، والمأمون كان عنده انحراف في هذا المنهج، والانحراف قديم معه، يعني هارون الرشيد أسند تربية الأمين والمأمون إلى معتزلي، قالوا يعلم هذا ما يعلم، الله أعلم. هذه التربية أثرت في الأمين والمأمون، ونشأوا بهذا الفكر الاعتزالي، وتمكن منهم، حتى إذا تمكن المأمون بعد ذلك من الخلافة وبعد القضاء على أخيه قرب المعتزلة، قربهم، فأصبح لهم ماذا؟ السلطة والتمكين، فأرادوا بعد ذلك أن يمتحنوا الناس في هذه المسألة، فكان ذلك الامتحان العظيم الذي حصل في ذلك الزمن للإمام أحمد بن حنبل ولأهل السنة والجماعة كافة في ذلك الزمن. وهذه الفتنة يا إخوة فتنة جديرة بأن تقرأ وأن يتأمل فيها، فنحن أمس ما نكون إلى التأمل والدراسة والوقوف مع تلك الفتنة التي حصلت للإمام أحمد بن حنبل عليه رحمة الله. ومما يجدر أن يشار إليه في هذه الفتنة، والذي ينبغي أن يبحث عنه الإنسان من خلال قراءته لهذه الفتنة التي مرت بالإمام أحمد، أولا كيف صبر، فالأمر كان جلل، وما احتمله الإمام لا تحتمله الجبال، ولذلك هناك علماء في عصره ولربما هم أعلم منه ولم يصبروا ولم يحتملوا تلك الفتنة، وأجابوا فيها وتكلموا بمراد المأمون ونجوا. فالسؤال هنا الإمام كيف صبر؟
أنا لا أتكلم عن قضية أن الله عز وجل صبره وثبته، هذا أمر مفروغ منه، لكن لا بد أن هناك عوامل. كان هناك عوامل موجودة في شخصية الإمام أحمد بن حنبل عليه رحمة الله هي التي ساعدت على صبره وثباته، وإلا فقد كان جلادوه يقول، يعني أحد جلاديه كان يقول: والله لقد ضربت أحمد بن حنبل ضربا لو ضربته جبلا لهددته. وفي رواية أنه كان يقول: لو ضربته جملا لهده. وترى ما كان عمره 20 سنة ولا 25 سنة ولا 30 سنة عشان نقول إنه في كامل فتوته وشبابه حتى يحتمل ذلك العذاب. كان عمره فوق 72 سنة عندما فتن، وكان يضرب يوميا، وبقي في السجن ما يقرب من 18 شهرا. كان يجلد كل يوم، كان يجلد حتى يغشى عليه، والله لو أجاب لعذر، يعني خلاص مكره. فلما تأتي تتأمل في ثبات هذا الرجل، والله أنك تقف مشدوه. رجل في هذا السن، كبير في السن، يعني ما عادت عظامه تحتمل هذا الضرب، حتى يقول طبيبه الذي كان يطببه، لأنهم كانوا إذا ضربوه وغشي عليه كان الضرب يؤثر فيه، حتى قالوا أنه كان يموت لحمه، بعض لحمه مات. فقالوا كانوا ينقلونه إلى الطبيب فيقول: ما هذا؟ والله ما مر علي مضروب مثلك، ما شفت أحد ضرب مثل هذا الضرب. فكيف صبر هذا الرجل؟ هذا جدير يا إخوة إلى أن يعني يبعث فينا يعني قراءة سيرة الإمام أحمد بن حنبل. وأنا وجدت حقيقة يا إخوة في الإمام أحمد بن حنبل أمور ربما تكون هي السبب في ثباته رحمه الله. أولها يا إخوة الورع، فيه ورع عجيب، ومن تأمل في سيرته وجد ذلك. كان يتورع حتى عن أبسط الأمور. الأمر الثاني الزهد، كان زاهدا في هذه الدنيا لا يأبه بها إن جاءت أو أقبلت. الأمر الثالث كان عنده عناية بقلبه ونفسه، فما كان الكلام يأخذ به ويأتي، يعني كان عنده عناية بقلبه وبتجريد نفسه وقلبه لله، حتى أنه يوم من الأيام، وهذا ظاهر في سيرته لو قرأتها ستجد هذا، يوم من الأيام جاء إليه يعني شاب، فقال له: يا إمام، إن أمي مريضة وهي تسألك الدعاء لها، وهي تسألك إيش؟ الدعاء لها. فقال له الإمام أحمد: ومن أنا حتى أدعو لأمك؟ اللي هو واحد ثاني كان أعجب بنفسه، قل صح ما شاء الله، معناتها أنها تشوفني أنا شيء كبير، واضح ولا لا؟ هذه مسائل خطيرة يا إخوة، لها أثرها في النفس. فقال له: ومن أنا حتى أدعو لأمك؟ وش تراني يعني؟ ثم قال: انصرف راشدا، روح. فمشى من عنده، وفي الطريق ناداه غلام الإمام أحمد، قال: يا رجل يعني تعال. فلما دنا قال: يعني لا تعتب على الإمام، والله لقد رأيته يدعو لأمك. يقول: أنت بعد ما خرجت رفع يديه ودعا لها. أي نعم. فتلاحظ أن هذا الرجل كان حريص على أن لا يتسلل إلى قلبه شيء من إيش؟ شيء من العجب أو شيء من الغرور الذي قد يتسرب إلى قلوب يعني الناس عندما يكون عندهم شيئا ليس عند غيرهم، فيرون أنهم فوق غيرهم. هذا الأمر كان ظاهر في سيرة الإمام أحمد بن حنبل عليه رحمة الله. وكان يعني كثيرا ما كان يزري بنفسه، وكان يا إخوة يعني كان يرفض أن يكتب عنه فتواه أو علمه. كان يقول: من أنا حتى تكتبوا عني؟ وش أنا؟ وش تظنوني يعني؟
هذا شيء عجيب يا إخوة، وهذا ظاهر في سيرة الإمام أحمد بن حنبل. أيضا عنايته بمسألة عبادات السر كانت أيضا ظاهرة فيه. ألم يرد عنه أنه كان يصلي أنه كان يعني يصلي في اليوم والليلة 100 ركعة؟ ورد هذا ولا ما ورد؟ ورد. قد يقول الإنسان يعني هذا والله غريب، يعني 100 ركعة كيف قدر أنه يصلي 100 ركعة؟ ولا أنا أقول يا إخوة الذين تعودوا على حفظ أوقاتهم قد يستطيعوا أن يفعلوا أكثر من ذلك. اللي ما يستطيع أن يستوعب هذا هو المضيع المفرط، هذا ممكن. لما تجد شخص يقول لك والله أنا قرأت القرآن يعني في اليوم والليلة قرأته 5 مرات أو 6 مرات، يقول واحد والله إيش 5 مرات و6 مرات يعني ما أمر يعني صعب. أقول ممكن الإنسان يقرأ أكثر من هذا. فالإمام أحمد كان عنده عناية في مسألة عبادات السر والإكثار منها. أنا أقول هذا جانب. لعل أيضا مسألة الإخلاص عند الإمام أحمد كانت ظاهرة. مسألة الإخلاص عند الإمام أحمد كانت يعني ظاهرة، أنه يريد وجه الله والدار الآخرة. الأمر السادس يا إخوة الذي ثبته والله تعالى أعلم هو أن الرجل احتسب هذا البلاء لله، احتسبه لله، وجعل أن كل ما ينزل فهو في ذات الله سبحانه وتعالى. والإنسان ترى إذا احتسب هان عليه إيش؟ هانت عليه المصيبة وأعانه الله عز وجل. هانت عليه المصيبة وأعانه الله عز وجل. فهذه عوامل يا إخوة، يعني من قرأ في سيرة الإمام أحمد يمكن أن يجد هذه العوامل، بالإضافة إلى تثبيت الله عز وجل له. العامل الأخير الذي أذكره يا إخوة عن ثبات الإمام أحمد بن حنبل هو استشعاره للمسؤولية عن هذه الأمة. وهذه مسألة يا إخوة مهمة جدا جدا، أن الإنسان يستشعر أنه مسؤول عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، كل بما يستطيع. ولذلك يعني عندما أدخلوا عليه واحد من أصحابه ممن يعرف، قالوا حاول فيه أنه يعني يتنازل، يعني يرحم نفسه، يجيب حتى لو لم يعتقد بهذا الأمر، حاول فيه، لا يعني لعله يعني يخفف عنه هذا العذاب الذي هو فيه. المعتصم نفسه كان يقول له هذا، يعني المعتصم بعد المأمون كان يقول له والله يا إمام لو أجبتني لأطأن عقبك. يقول والله لا أمشي وراك تابع، بس أعطني هذا الجواب عشان أريحك. الإمام أحمد كان يرفض. رفضه له ارتباط باستشعار المسؤولية. ولذلك لما أدخل عليه صاحبه هذا وعرض عليه هذا العرض، قال له يعني انظر من بالخارج. يقولون كانوا طلبة العلم موجودين ينتظرون إيش تصدر عنه فتنة الإمام أحمد. الإمام أحمد وش راح يقول؟ الناس كلهم وقفوا على هذا العالم. ولذلك يا إخوة كان يمثل الإمام أحمد حجر عثرة أمام المعتزلة. كان بإمكانهم يا إخوان يقتلوه، كان بإمكانهم أن يقتلوه، وبعضهم نادى بقتله. كان ليرفض قتله من؟ أحمد بن أبي دواد، ذلك الخبيث. ليش كان يرفض قتله؟ يقول لو مات وهو يحمل هذا الأمر الذي ضحى من أجله لقال الناس مات الإمام أحمد بثبات، مات على هذا الأمر، واضح، ولا كان سببا في ثبات الناس. فلذلك لم يقتلوه لأجل هذا، وإلا كان قتله يسير بالنسبة لهم، لكن الذي أعاقهم هو هذا الأمر. فكانوا ينتظرون يعني هذه الفتنة ماذا يعني سيصدر عنها بالنسبة للإمام أحمد بن حنبل. فكان الإمام أحمد يقول تريد أن أحمل هؤلاء على ظهري يوم القيامة؟ والله لا يكون، أنا أضحي بنفسي في سبيل أن الحق يبقى وأن هؤلاء الناس ينجون. ولذلك العلماء يا إخوة لهم كلام في مسألة الإكراه، ومتى يكون الإكراه ملجئ ومتى لا يكون ملجئ. فقالوا العالم
الذي يصدر الناس عنهم ويردون، العالم الرباني اللي الناس يعرفون ويصدرون عنه ويريدون، وربما لو مال واضح أو فتن لافتتن الناس، قالوا هذا الأمر في حقه أعظم من غيره، ولذلك ينبغي أن يصبر ويحتسب، بخلاف واحد ما حد درى عنه أصلا ماذا ولن يترتب على إجابته شيء، ما يترتب على إجابته شيء. فمثل هذا لو يعني أكره إكراها ملجئا جاز له أن يجيب. عمار أجاب رضي الله عنه وارضاه عندما في مسألة كفر، علي بن المديني وغيره من أصحاب الإمام أحمد أجابوا. ومن الغرائب ولعلي أختم بهذا عشان ما نطيل عليكم، من الغرائب في مسألة أصحاب الإمام أحمد بن حنبل من علي بن المديني وغيرهم أنهم زاروه بعد خروجه، زاروه في بيته بعد خروجه، فسلموا عليه، قالوا السلام عليك يا أحمد، ما رد عليهم السلام، قالوا يمكن ما سمع، فكرروا عليه السلام مرة أخرى فلم يرد عليه، فشكوا في الأمر، شكوا أنه زعلان وهم يعرفون صاحبهم، فقالوا له يا إمام ألم تسمع كلامنا، نحن نسلم عليك، ما رد عليه، فعرفوا أنه زعلان عليهم لأنهم أجابوا في هذه الفتنة، فقالوا يا إمام يا أحمد إلا من أكره، يعني يقولون ترى لنا إيش سلف، ترى لنا سلف إذا تكلمنا، ترى عمار إيش أكره وتكلم، فما رد عليهم، تركهم، حاولوا فيه يمين يسار ما تكلم معهم بكلمة. ولما خرجوا من عنده يقول أحد خدمه يعني الذين كانوا من مواليه، يقول سمعته يقول يحتجون بعمار، عمار ضرب وهم لم يضربوا، عمار ضرب وهم إيش لم يضربوا، يقول هم أجابوا ما قد جاهم شيء، لو أنهم على الأقل صبروا حتى يأتيهم شيء ثم يجيبوا، لكنهم قبل أن يأتيهم شيء توقعوا فأجابوا، هذا الذي أغضب عليهم. وإلا فالإمام أحمد ما هو بجاهل ويعرف مثل هذه الأحكام، لكنه يقول ليش يتسرعون قبل أن يأتيهم شيء وهم يعلمون أن الأمة تصدر عنهم وترد، رحمه الله. ونسأل الله أن يرزقنا الاقتداء به. وهناك كتاب أنصحكم به اسمه محنة أحمد بن حنبل، محنة أحمد بن حنبل، لعلي آتيكم أنا قرأتها يعني قديم، آتيكم بالعنوان الصحيح له، هو حول هذا العنوان، لكن في أكثر من كتاب بعنوان محنة الإمام أحمد، لكن هناك كتاب محقق جمع فيه كل ما حصل للإمام أحمد بن حنبل من خلال مرويات ابنه، من خلال مرويات ابنه، جمع فيه جمعا رائعا، ومهم أن هذا الكتاب يعني يقرأ. نصل إلى هذا لأن عندي ارتباط وأعتذر منكم. صلى الله عليه وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.